السلام عليكم، اهلا وسهلا. كي دايرين البنات، متتبعين ديالي، الكليانات ديالي؟ كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ عواشركم مبروك ان شاء الله، الله يدخل عليكم الصحة والسلامة يا ربي، امين. وهنايا البنات كيف ما كتشوفوا سولتوني بزاف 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 على les macarons، حطيتهم لكم. بالنسبة للبنات les macarons راهم زوينين البنات، ديال اللوز وبال chocolat riche، عرفتي فيهم واحد المذاق واعر واعر واعر، زوين بزاف. كاين هنايا ديال الفرومبواز كما كتشوفوا، وكاين ديال الشكلاط، هانتوما ديال الفرومبواز واعرة. وهنايا كاينه ديال الشكلاطه البنات، الشوكولا حتى هي واعرة البنات. المهم مذاقات زوينين. بالنسبة للبنات هنا الثمن ديالهم راه دايرين 160 درهم الكيلو البنات. وهنايا البريوات 130 درهم الكيلو ديال اللوز البنات. تيقولوا لي واش ديال اللوز؟ اختي اللوز لوز، الا قلت لك اللوز راهم ديال اللوز، قسما بالله الا راه ديال اللوز، بريوات باللوز. ما عندناش حنا داكشي ديال الغش ولا نهائيا، قلت لك لوز لوز صافي. هنايا الكعبة البلدية، هنايا ميني كعبه صغيرة البنات، الكعبة بلديه كما كتشوفوا حتى هي راه دايرة ب 130 درهم البنات، وبالزبده ديال سونطرال، الزبدة البنات ديال سونطرال كما كتشوفوا واعرة وزوينه ومعلكه البنات، زوينة وصغيره. وهنايا الشباكيه البنات، الشباكيه 90 درهم. بالنسبة لنا اللي بغات الشباكيه راه حنا باقيين خدامين فيها الحمد لله. المهم واحد السيمانة ان شاء الله وغادي نبداو ان شاء الله في الحلوة ديال العيد. وبالنسبة هنا للبلاطويات راهم دايرين 140 درهم للبلاطو البنات، فيهم 3 ديال اللوز ووحده معلكه ووحده شكلاط ووحده صابلي كما كتشوفوا بحال هكا كيجيو البنات. بلاطويات زوينين الحمد لله، خدمنا هاد الشكيلات هادو بزاف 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 هاد يعني في المناسبات. وكما كتشوفوا هنا راه كانت البنات واحد ال commande ديال 37 بلاطو كما كتشوفوا. واللي بغات شي commande مرحبا بها، تواصل معايا 06 58 51 42 83. راه التوصيل كاين البنات داخل وخارج المغرب، حنا كنتواجدوا في تماره المسيرة 2 حدا حمام اهلال. ومرحبا بكم كاملين وعواشركم مبروك البنات، الله يحفظكم والله يسهل عليكم ان شاء الله.